عملنا المشاهد، صممنا الشخصيات ودمجنا الشخصيات في المشاهد، وطبعا قبل كده كنا كتبنا السكريبت بتاع القصة وعملنا الحوارات او الاصوات بتاعت الشخصيات والرو بتاع القصة، وغيرنا في اصوات الشخصيات لو احنا محتاجينه. فاضل لنا حاجة بسيطة بس، ان احنا نعمل المؤثرات الصوتية اللي هي صوت طرطشة الماء، وادوس انتر كده هيجيب لي فقط المؤثرات الصوتية، لان انا قايل له اختار لي المؤثرات الصوتية. اقدر ادوس هنا كده على العلامة دي، اي صوت اقدر اسمعه. نسمع صوت تاني. اصوات كتير بقى، الصوت اللي انا عايزه اقدر احمله من هنا بمنتهى السهولة. في اصوات اهو بيسيب هو كده شغال. نبحث عن حاجة تانية زي مثلا birds، اصوات عصافير، واي صوت عايزه زي ما قلنا بنسمعه من هنا. في بقى اصوات كتير، يعني الحاجات دي عادية، عايزين بقى اصوات من اللي هي الغريبة، سبراي مثلا، صوت حد بيرش حاجة. هلاقي بقى صوت كتير واقعد اسمع اشوف اللي انا عايزه. بس نصيحة، ما تضيعوش وقتكم كتير عليه، لانه هيخليكم تضيعوا الوقت اللي انتوا عايزين تخلصوا فيه الانتاج. تقعدوا تسمعوا اصوات كلها حلوه، فشوفوا اول صوت تلاقوه مناسب هو استخدموه. الصوت ده مثلا مناسب، خلاص نسمع صوت تاني كده ونخلص الفيديو. دي اصوات مثلا كتابة فضائيين، نسمع كده. ده الصوت الموسيقى اللي بيحطوها لما يبقى فيه فضائيين، المؤثرات الصوتية. الصوت اللي يعجبني اقدر ادوس هنا كده على علامة الداونلود دي، وبكده الصوت هيتحمل معايا. لما تجيلي دي ماليش دعوه بيها، ده هو بيقول لو عايز مثلا تتبرع للموقع، لو عايز تشوف الشخص اللي عمل الصوت ده عنده اصوات تانية ايه. بس انا ماليش دعوه، ما بدوسش على حاجه، هو بيحمل تلقائيا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.